خدا بندہ خدا بندہ خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں بدن سے روح اور سانسوں کے رشتے توڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر لحينا وميتنا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم من توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس اللهم أدخله الجنة الفردوس وقه من فتنة القبر والعذاب
اللهم نور له في قبره اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته للإسلام وأنت قبلت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته جئنا شفاء فاغفر له جئنا شفاء فاغفر له جئنا شفاء فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا ہوں بدن سے روح اور سانسوں کے رشتے توڑ آیا ہوں خدا بندہ تیرا بندہ وہ دنیا چھوڑ آیا